هاي ال vlog اليوم قصير شوي لأنه ما صورت كتير، بس رحنا أنا وماما وصاحبتي ماديسون على الشط. مش كتير كان بعيد وكان كتير حلو الطريق. شوفوا ال view، ماما كتير مكيفة عليه. شفنا بط، مش عارف شو هاد، بط ولا زرع، مش عارف شو هاد، مش عارف، بس كانوا كتير cute. فكرنا هاي السيارة رح تدعسهم بس ما دعستهم. هاي ال lake جنبينا، بس هاي مش اللي رايحين عليها، هاي بس lake، بس ما بزبط مسبح او في شي شط يعني. وهون وصلنا، كان راحت اول ما وصلنا راحت الشمس، بس كان الدنيا شوب شوب، يعني اظن 30 هيك كانت درجة الحرارة. ونزلنا على المي، كتير كان حلو. بس bye.